آخر أخبار السويدية اليوم الاثنين 16 من شهر مايو أيار لعام 2022. أخيرا السويد باتجاه الناتو والاشتباه بوجود قنبلة على متن طائرة متجهة إلى فنلندا. والبداية مع الخبر المصيري في تاريخ السويد. أخيرا السويد تتجه للتقدم بطلب لعضوية الناتو حلف الشمال الأطلسي. أعلنت الحكومة السويدية رسميا تقديمها لطلب الانضمام إلى عضوية حلف الناتو حلف الشمال الأطلسي، حيث قررت الحكومة تقديم طلب العضوية، وذلك بعد سجال كبير شهدته السويد خلال الأشهر الماضية، ذلك النقاش الحاد والذي ظهر بعد الغزو الروسي لأوكرانيا. وقد أعلنت رئيسة الحكومة السويدية ماغدالينا أندرسون رسميا أن السويد قررت تقديم طلب الانضمام إلى حلف الشمال الأطلسي. يأتي ذلك بعد أن قدمت فنلندا طلبا مماثلا للانضمام للحلف. جاء ذلك الإعلان في مؤتمر صحفي بين رئيسة الحكومة السويدية ماغدالينا أندرسون وزعيم حزب المحافظين أولف كريسترسون. وقالت رئيسة الحكومة أندرسون: نغادر اليوم حقبة وندخل حقبة أخرى. وأضافت أنها تتوقع ألا تستغرق عملية التصديق على طلب السويد إلى الانضمام للحلف من قبل برلمانات الدول الأعضاء الثلاثين أكثر من عام. بينما علق رئيس حزب المحافظين أولف كريسترسون على الأمر بالقول إن هذا القرار قرار تاريخي في السويد. وأضاف بأن هذا الأمر لا يتعلق فقط بالسياسة الحزبية، بل يتعلق بتحمل مسؤولية مشتركة في الدفاع عن مصلحة البلاد وأمنها واستقرارها. ومن جهة أخرى أعلن حزب ديمقراطي السويد الإسدي اليميني المتطرف قراره النهائي بخصوص عضوية السويد في حلف الشمال الأطلسي الناتو، وذلك بعد قرار انضمام فنلندا، حيث كان شرط الحزب اليميني المتطرف هو الموافقة الفنلندية على دخول الناتو كشرط لموافقة الحزب للحاق بفنلندا والانضمام لحلف الشمال الأطلسي. بينما في المقابل في الجانب المعارض الآخر لعضوية السويد إلى حلف الشمال الأطلسي، فكان كل من حزبي اليسار وحزب البيئة من أشد الأحزاب المعارضة لهذا الانضمام، حيث صرحت رئيسة حزب اليسار نونشي دادكوستار بأن طلب الانضمام للحلف هو خيانة للناخبين السويديين. وجدير بالذكر أن من أولى الأحزاب التي طالبت بدخول السويد لحلف الشمال الأطلسي كان الحزب الليبرالي عام 1999، ثم تلاه حزب المودرات عام 2003، وتبعه الحزب المسيحي الديمقراطي، ثم جاء في عام 2015 قرار حزب الوسط الانضمام إلى حلف الشمال الأطلسي، وذلك بعد الغزو الروسي لجزيرة القرم. ومؤخرا في هذا العام فقد أعلن حزب سفاريا ديمقراطنا اليميني المتطرف عن تغيير موقفه بانضمام السويد إلى حلف الشمال الأطلسي، وذلك في حال انضمت فنلندا إلى هذا الحلف، الأمر الذي أجبر الحزب الاجتماعي الديمقراطي الحاكم سوسيال ديمقراطنا على تغيير موقفه والالتحاق بالركب الناتو. وفي سياق متصل، لم تجري الرياح فيما تشتهيه السياسة السويدية، فقد أعلنت تركيا عن معارضتها لانضمام كل من السويد وفنلندا للحلف الأطلسي، حيث أعلن الرئيس التركي رجب طيب أردوغان عن متابعته لمفاوضات فنلندا والسويد للدخول إلى الحلف، معتبرا أن الأمر ليس إيجابيا بالنسبة لتركيا. وقد برر الرئيس التركي رجب طيب أردوغان ذلك بالقول إن كل من الدولتين تعتبران ملاذا آمنا للإرهابيين من حزب البيكيكي، بينما تقول السويد إنها تصنف البيكيكي إرهابيا كنظيراتها في أوروبا وأمريكا وتركيا، ولكن إن السويد تساعد قوات سوريا الديمقراطية YPG في شمال شرق سوريا في حربها ضد الدولة الإسلامية، الأمر الذي ترفضه تركيا برمته، وتعتبر دعم السويد لهذه القوات الانفصالية أمرا غير مقبول، حيث تصنف تركيا هذه القوات الانفصالية كجزء من حزب العمال الكردستاني. وقد أعلن المسؤولين السويديين استمرار المفاوضات مع تركيا، حيث تحدث وزير الدفاع السويدي ووزيرة الخارجية عن إرسال السويد إلى وفد سويدي إلى تركيا للتفاهم مع الأتراك حول قضية الانضمام إلى الناتو. وأنتم شاركونا برأيكم، مع رأيكم بانضمام السويد إلى منظمة حلف الشمال الأطلسي الناتو. ومن السياسة إلى خبر أمني، الاشتباه بوجود قنبلة على متن طائرة في مطار أرلندا في العاصمة السويدية ستوكهولم كانت متجهة إلى فنلندا. أعلنت السلطات السويدية عن إخلاء أجزاء من المدرج الخامس تيرمينال فيم الدولي في مطار أرلندا في العاصمة السويدية ستوكهولم، وذلك بعد الاشتباه بوجود قنبلة على متن طائرة تتبع للطيران الإسكندراني
كندنا في ساس. الجدير بالذكر أن الشرطة السويدية والسلطات الأمنية قامت بإخلاء الطائرة وأجزاء من المطار، وتم نقل المسافرين إلى بوابة أخرى من أجل متابعة الفحص والتحري.